إذا كنت مبتدئ في المونتاج أو التصميم وتريد ملحقات مثل الساوند إفكت والآيكونز متحركة، فهذه الملحقات سترفع مستوى فيديوهاتك حتى لو كنت تستعمل الهاتف للمونتاج. وفي هذا الفيديو سأشرح لكم طريقة العثور عليها، وسيكون رابطها في الوصف. في البداية لا تنسى اللايك والاشتراك، وأنصحك بمشاهدة هذا الفيديو لأنه سيعلمك طريقة عمل تكستايل مثل فيديوهاتي وبس. والآن خليكم مع الشرح. أول موقع معانا راح يكون جرين سكرين ميمز. هذا الموقع يحتاجه أي صانع محتوى مثل محتوى الألعاب وكمان محتوى المونتاج، هذه لا تستغرب. طريقة ثاني موقع معانا موقع بيكسلز. يقدم هذا الموقع فيديوهات توضيحية وصور، وإذا حاب تعرف شو هي الفيديوهات التوضيحية مثل هاي اللي شايفينها أمامكم وبس. طريقة تنزيل، وكمان راح تلاقوا الرابط سايت ايفون. حرفيا هذا الموقع كنز، وفكرته مثل فكرة موقع بيكسل لكن بأسلوب متطور أكثر. ومن الأمثلة عليه هاي الأشياء أكيد أنت حاليا عرفته، طريقة التنزيل، وكمان راح تلاقوا رابط الموقع كل تساءل عنه في بداياته، وأنا أولهم. كيف نجيب المؤثرات الصوتية؟ راح أجهز لكم ملف فيه كل المؤثرات الصوتية اللي ممكن تحتاجها كصانع محتوى، لكن مش في هذا الفيديو. ترقب الفيديو الجاي وبس. هذا كان مقطعنا، لا تنسى اللايك والاشتراك عشان نوصل 5000 مشترك في أسرع وقت، وبعث الفيديو لأي شخص محتاج الملحقات. دمتم في رعاية الله وحفظه.